السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاد الفيشي هذا اكسل ديال لا ديكلاراسيون ديال لا تاكس بروفيسيونيل لا تاكس دو سيرفيس كومينو. الديكلاراسيون كدار افون لو 31 جونفي كل سنة. بالنسبة للناس اللي خدامين في الفيدوسير اللي عندهم بزاف ديال الديكلاراسيون، كاين هاد الفيشي اكسل يكفي انك تدخل المعلومات ديال لا سوسيتي و اوتوماتيكمون كيتموديفيا. باغ اكزومبل ايسي عندي هنا 2019 ندير هنا 2018 باغ اكزومبل، ندير هنا 2018 هاي كتبدل. ندير هنا باغ اكزومبل هنا ايكو جيستيون، ندير هنا سوسيتي ايكو، كتبدل اوتوماتيكمون كتولي سوسيتي ايكو انسي دو سويت. هنا النمرة ديال لا كارت ناسيونال الا كان عندنا اونتربريز انديفيديوال انسي دو سويت. هنا لا فيل فاش كاين السيج ديال لا سوسيتي، هنا لا فيل دو ديبو. باغ اكزومبل كنعمرو لي طابلو ديالنا هنا عادي، يعني لا ناتور ديال لي مولي عندنا تيتر فونسي ديالو باغ اكزومبل، ولا لا فاكتور يعني لا ريفيرونس ديال هاد لا ناتور هذا، لا ديسكريبسيون كنعاود نوصفو مثلا الا كان شي حاجه نديرو لادريس ديالو، نديرو الفورنيسور، ولا هنا مثلا اللي كان درنا لو تيران كنديرو الميتراج شحال فيه، لا سيتياسيون باتريمونيال يعني كنديرو واش بروبريتي ولا لوكاسيون ولا شي حاجه اخرى. هنا بري دو روفيان، بري دو روفيان دائما كيكون اور تاكس. ما خصك تنساو بان الكالكول ديال لا تاكس بروفيسيونيل كيعتمدوا على التوتال ديال البري دو روفيان ولا لو مونطون انيول ديال لوبال. يعني الا كان الا مثلا لو تيران خديتيه با ان كونطرا دوبايل، كناخدو لو مونطون انيول ديال لوبايل هذا وكنحطو هنا لا دات داكيزيسيون ولا لا دات دو لوكاسيون دو بي ديال لوكاسيون. الطابلو الاخر ديال الماتيريال وتياج الا كان جديد ولا الا كان قديم. الاخر لو غوتري يعني الا جاب لا خرجتي الماتيريال، خرجتي لي مو اكتيف من لاكتيف، ولا لا سيسيون بعتي، ولا لا ريزيلياسيون ديال لوبايل. هنا الروسي ديال لو ديبو، هذا هو اللي كيتعطى لك الا جاب لا ديبوزيتي لا ديكلاراسيون ديالك كوم كوا بانك راه فيزيت ديكلاري لا تاكس هادي. وبالنسبه للكالكول، بالنسبه مثلا هاد لا طابلو هذا باغ اكزومبل دائما كيكون كتير، يعني بزاف ديال لي زونتربريز كيكون عندهم بزاف ديال لي زيليمون هنا، يعني هنا ما كافيش باش تعمر لي زيليمون عندك. هنا باقي 8 دليلين، الا كان عندك بزاف يكفي تضغط على لا بوطون غوش بلس كونترول وكتضيف، كتحاول دير ازاحه وكتضيف او تزاد، كتعمر المونطو طابلو الاخر وكدير جميع ديال مثلا الماتيريال هذا كتجمعو، كدير التوتال ديالو في لتحت. مثلا انا ما تحاولش تعتمد على التوتال ديال مثلا انا درت 10000 درهم، هنا 20000 هو كيحسب لك اوتوماتيكمون. وحاول تاكد بالكالكول جاب الله ما يغلطش لك ليكسيل، حيت هذا بالاخطر كيغلط، لانه لا باز ديال الكالكول ديال لا تاكس بروفيسيونيل كيعتمدوا على التوتال ديال البري دو روفيان. وحطيت لكم غنحط لكم بالنسبه لهاد لي فيشي هذا غادي نحط لكم تحت ديال لا فيديو باش تيليشارجيو، ونحط لكم ايضا هاد لا لوا ديال لا تاكس بروفيسيونيل الشون دابليكاسيون، وكيفاش كتحسب لا تاكس بروفيسيونيل، كيفاش الناس لي زامبو كيحسبوها. مثلا هنا عندنا دو شون دابليكاسيون لي بيرسون اللي هما امبوزابل، لي بيرسون اللي هما نو امبوزابل، والقضيه ديال ليكزوناسيون يعني الناس اللي معفيين كاينه هنا مبينه لكم. toute activité professionnelle nouvelle créée pendant une période de 5 ans à compter l'année du début de la dite activité n'est pas considérée comme activité nouvelle créée. يعني هما معفيين exonération temporaire، يعني معفيين مؤقتا مدة 5 سنين، يعني n'est pas considéré comme activité nouvelle créée إلا كان le changement ديال l'exploitant le transfert d'activité يعني راه باين. بالنسبة للكالكول ديال هنا لا باز امبوزابل يعني تيتيرم لا فالور لوكاتيف، يعني لويي باغ اكزومبل. هنا
لي كوفيسيون اللي كيعتمدوا 2% lorsque le prix de revient inférieur à 3 millions درهم، يعني غالبا كيكون 2%. الا كان supérieur à 3 millions à 6 millions يعني 1,50، ainsi de suite. liquidation de la taxe. هذا الطابلو هذا راه زوين، هذا البي دي اف. المهم هذا البي دي اف هذا والفيشي اكسل غنحطو لكم لو لين باش تيليشارجيو، غيكون لا هذا اكسل الاخر بي دي اف غادي نجمعو لكم في واحد الدوسيب باش يكون سهل في التيليشارجمون. شكرا لكم على المتابعة، الى اللقاء، وما تنساوش ديروا لابوني لاشين باش توصلوا بالجديد.